ايه ايه انا قدام الهدف، منتبهة كتير كتير منيح، عيوني 10 10، ما تعتل هم. خلص خلص بدي سكر، في شخص راكد لهون هيئته الانتحاري. يلا bye bye. الموت لإيران، الموت لحزب الشيطان، الموت لإيران، الموت لحزب الشيطان. لحظة، ليه مستعجل؟ بعدي عن دربي أحلى ما فجر حالي فيكي. ليه مستعجل؟ بدي فجر حالي بمبنى الشياطين. انت مين؟ أنا حورية. حورية؟ ايه، عندك شك؟ بس ليش انت هون؟ مفروض تكوني ناطرتيني بالجنة. من كتر محبتي لإلكن وجعتولي قلبي. رفقاتك اللي سبقوك كتير عم بيعانوا، تصور في واحد وصل لفوق مقطشين ايديه تنيناتهم. هيدا كيف بده يفك بنطلونه؟ ايه قلي كيف؟ عجب؟ شو عم بمزح معك؟ فقررنا نحن الحوريات ننزل لهون واستأجرنا شقة لقدام شوي، وجيت أنا نطرتك لأنه بنعرف مين بده يفجر حاله وين قبل التفجير. شو بدك مني أعمل؟ شيل عنك هز النار ومشي معي لقدام شوي، كل الحوريات ناطرينك. بنعمل جلسة مساج وبعدين بنعمل جلسة أكل ثمار البحر، وبعدين وبعدين بيجي السيد تمام وبيلقطك يا هبيلي. زبط زبط الكمين. كمين؟ يعني انت منك حورية؟ حورية يا حوري أندبوري، هيدي بالأمن معنا. ميرسي زازا. ليكي روحي على الهدف رقم 2، في معلومات عن واحد انتحاري هبيلي مثل الأخ يمكن يهاجمه. bisous زازا. bye. ماشي قدامي، ماشي قدامي يا حبيبي، ماشي قدامي. قلت لي بدك مساج؟ كيف هالمساج؟ منيح المساج؟ منيح المساج؟ منيح المساج؟ وهنا مساج.